سلام البنات، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. بدايه اسبوع موفقه لكم كاملين، كل خير ورزق ان شاء الله. اليوم جات في خاطري تفكرت واحد العصير قديم كنا كنديروه، بليتو كانت كديرو واحد صاحبتي وكنت كناخذو من عندهم، وتحيه ليها كبيره اسماء من هنا حتى لبوسطون، انتي وخالتي. تشهيتو صراحه وقلت نديرو علاش ما نبارطاجيهش معاكم، كيجي غزال ومنعش صراحه بالحامض وكيري والحليب. بالنسبه لبنات المكونات، عندنا سيترو الحليب، جوج كيريات فاني، سنيده على حسب الذوق، يعني كاين اللي كيبغيه شويه حلو، كاين اللي كيبغيه عادي، وحامضه. يعني حامضه على حسب، الا كانت حامضه فيها الماء نقدروا نديروا وحده، يعني تقريبا نقولوا نص كاس، سينو كنديروا جوج حامضات. هادو هما المقادير البنات، ونبدا معكم الطريقه كيفاش كنحضروه. البنات، هانتوما العصير درت تقريبا هنا جوج حامضات، يعني كيف ما كيكون الحامض كتير كيف ما راه كيجي زوين. وبالنسبه لهنا راه الخلاط فين كنخلطوه، نص لتر الحليب راه هو جوج كيسان ونص ديال الحليب. الكاس الاول، ها هو نص كاس. نديرو الحامض، نديرو الفاني، ونديرو السنيده جوج معالق، واكيد راه على حسب. open this is هادي تشوف. صافي، ونديرو البنات كيري. البنات، هانتوما العصير درت تقريبا هنا راه جوج حامضات، يعني كيف ما كيكون الحامض كتير كيف ما راه كيجي زوين. وبالنسبه لهنا راه الخلاط فين كنخلطوه، نص لتر الحليب راه هو جوج كيسان ونص ديال الحليب. الكاس الاول، ها هو نص كاس. نديرو الحامض، نديرو الفاني، ونديرو السنيده جوج معالق، واكيد راه على حسب. open this is هادي تشوف. صافي، ونديرو البنات كيري. صافي البنات، ها كيري. هانتوما البنات ملي خلطناه صافي، غير العناصر كتخلط كامله، وكنوجدوا الكيسان اللي كندخلوهم للثلاجه حيت غيبرد. انا غنعمر الكويسات ونوريهم لكم وندخلهم للثلاجه. هانتوما البنات، بالنسبه لنص لتر الحليب وجوج كيريات ونص كاس ديال الحامض، كتخرج 4 الكيسان. هما الكيسان راه يعني مزيانين. دابا غندخلهم للثلاجه بين ما يبرد ونخرجهم ونوريكم كيفاش يكون العصير ديالنا. يعني صراحه ساهل وخفيف، يعني ومكونات اللي موجوده في الدار، يعني ماشي نتسناو يكون عندنا زعما اللي في خويه باش نقدروا نديروا عصير منعش لوليداتنا ولينا حتى حنايا. ها انتم البنات، ها هو العصير ديالنا كيفاش كيجي. يعني تقريبا من بين واحد الساعه، يعني هنا كتكون واحد الطبقه ديال كريميه اللي كتكال بالمعلقه، وابخي كنشربوا داك العصير ديال الليمون. صراحه كيجي غزال
وفي البريزونطاسيون راه كل واحد شنو. ها نتوما البنات شتي، يعني كيجي كريمي، هذا تتاكليه صافي، ومن بعد كتشربي العصير بالصحه والراحه. كنتمنى البنات انكم تجربوه وينال الاعجاب ديالكم، وتشجعوني بتعاليقكم الزوينه. ما تنساوش انكم بارطاجيو الفيديو مع صحابكم، مع الناس اللي عندكم في الواتساب، في الفيسبوك، في الانستغرام، باش هكا تكبر العائله ديالنا ونوصلوا ان شاء الله بعيد شويه. شكرا لكم على تتبعكم، وكان نقول لكم مرحبا بالناس الجداد واكيد القدام. ما تنساوش لايك الفيديو، وان شاء الله تجربوه وتردوا عليا في التعاليق انه عجبكم بزاف كيف حتى انا كيعجبني. يلا مع السلامه، والى اليوم القادم ان شاء الله وصفه جديده ان شاء الله.